ايجا منا ذوق البنة، استانستوا بيها عاد الكلمة هذه. مرحبا بكم مع cuisine ميمي، ان شاء الله تكونوا بألف خير يا ربي. حسيلو الكيك متاع اليوم وحده يتكلم، كيك متاع سبناخ و pistache. يا للا هذيك الشوكولا ذوبناها، تو بعد نوريكم الطريقة متاعو. اش باش نقول لكم، البنة والخفة والهشاشة والضخامة، وعندكم ضيفين بالحق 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 تنور لكم وجوهكم. حاصل نودكم نشهيكم هكا تشوفوا فك الخضار يا للا والشبوبية. مش على خاطر انا خدمتها، على خاطر بالحق بنينة تستحق انكم تجربوها. donc ومفيدة en plus، مفيدة برشا، خصوصي إذا ولادكم ما ياكلوش السبانخ. السبانخ donc هكا تغشوهم في الكيك وياكلوه ويستفادوا منه بنة على بنة. حسيلو باش نمشيو للمكونات، باش نستحقوا في المكونات كاس. الكاس هذاك هو معياري لكل شيء، 3 كيسان ونص متاع فرينة، كاس وربع تاع زيت، كاس وربع سكر، السكر تتحكموا فيه، 4 بيضات، كيس سكر فانيليا، كيس ونص متاع baking powder، كيس وربع حليب، نصف كيس متاع فستق، و100 جرام تاع سبانخ. اول مرحلة باش نرحيو الفستق، باش نحيو ال quantité اللي باش نحطوها في وسط الجاتو متاعنا، وباش نحطو à côté مغرفتين للزينة. لهنا السبانخ متاعكم راهي تترحى كان مع حاجة liquide، donc رحيتها مع ربع كاس الزيت وربع كاس الحليب. لهنا حطيت 4 بيضات، عليهم الكيس وربع متاع السكر، تحكموا انتوما في الحلاوة، وعليهم كيس الفانيليا، تخفقوهم لمدة ربع ساعة بالباهي. ومن بعد تضيفوا عليهم كيس الزيت وكيس الحليب، وتضيفوا عليهم هكا الكيس متاع السبناخ اللي طحناه مع الحليب والزيت، وباش نضيفوا عليه الفستق، كمية الفستق، وباش نضيفوا عليه لهنا قطرة من روح الفستق. أنا ما حطيته لكمش في les ingrédients، ماني قلت لكم شنو ضفت. لهنا باش نبداو الفرينة مغربلة، 3 كيسان ونص قلنا فرينة، وكيس ونصف حلويات baking powder متاع حلويات. ومن بعد باش نرحيوه على خفيف. ال moule متاعنا بالطبيعة معدي بالزبدة وبالفارينة، باش ننفضوه كيما العادة، باش نحط عليه شوية زبدة هكا باش يجيني مشقق، يعمل لي التشقيقة المزيانة. لهنا باش نذوبوا الشوكولا، تذويب الشوكولا لازم معاه الزيت، sinon ما تذوب لكمش وتتهلك. donc ربع كيس زيت عليهم 200 جرام تاع شوكولا هكا تشوفوا فيها كيفاه، وكرشة الفستق اللي زينا بها في الأول. صحة بالشفاء مني ليكم شوية تشجيع، bye.